شكرا. إنه حردانة ولا حركات؟ شو الفرق يعني؟ يعني إذا حردانة معناتها عم تستني مين يراضيكي، أما إذا حركات بترضي لحالك. إيه التنتين سوا. طيب على القليلة نعرف شو عملنا حتى نراضيكي. مدام مستر سام وصل. طيب حبيبي أنا انشغلت شوي، بشوفك المساء. okay؟ bye bye. خليه يتفضل. طيب ماشي.